كورنيش شط العرب، ورجعنا وياكم ويا الفنان يوسف. حياك الله. شلونك؟ حبيبي الغالي، فدوى روحي. شلونك؟ بخير الحمد لله، ربي دوامك يسلمكم. بخير يا رب. كل الهلا بكم، الله يحفظكم. والله الاجواء سعيدة وجميلة جدا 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 بجهود الناس الخير اللي عملت من اجل النهوض بهذا الواقع الجميل اللي كنا نفتقده بالبصره، وهسه الحمد لله وشكر تحقق هذا الحلم، وظلت تتوافد لنا من جميع المحافظات ومن كل الدول، والحمد لله والشكر من وصلنا لهذه المرحلة، الحمد لله. الحمد لله والشكر. برنامجنا سؤال وجواب. تشرف. السؤال يقول: خرسه وعماها البين وصل لك اليوم رمضان جاها، شلون شنقلها والصوم؟ والله قلت لك من جبت طار رمضان عطشت انا. راح اغششنك، حاول تفكر وراح نعطيك السؤال. بلكي تعيده. خرسه وعماها البين وصل لك اليوم رمضان جاها، شلون شنقلها والصوم؟ الساعة الساعة. خرسه وعماها البين. الموت. ربحت ويانا بطاقة عبر تطبيق ذوقي. شكرا لكم. البطاقة بلا زحمة. هاي البطاقة. شكرا لكم. تطبيق ذوقي. شكرا الى اذاعتكم الموقره، واشكركم لان جاي تعملون بهذه التغطية الاعلامية حتى تظهرون البصرة باجمل صوره وصورتها البهية الحقيقية، شكرا لكم. اشكرك استاذ. الله يحفظكم، ممنون يحفظك. لكم وتحياتي لكل متابعيكم. فدوى القلب. شكرا لكم، حياكم الله. محمد عبد الخالق. من يا محافظة؟ كربلاء. والنعم من أهل كربلاء. انا اسعد ابو كرار من البصرة. والنعم بأهل البصرة. اكرم صلاح من بغداد. والنعم بأهل بغداد. اليوم شنو رأيكم بأجواء كورنيش؟ والله ما شاء الله اجواء كلش حلوة، يعني انا صار فترة ما جاي وجيت، يعني انبهرت بهذا المكان والاجواء الجميلة، وعاشت ايديهم اللي سووه، موفقين ان شاء الله. يعني توجه شكر للأستاذ أسعد العيداني. اكيد، اي نعم، المحافظ يستاهل كل شكر لان هو بجهوده اللي هيك صار. ربي يوفقه وربي يحفظه اللي خلى بصرتنا جدا حلوة. جميلة، اكيد اكيد يستاهل، الله يحفظه. والله احنا نشكر ونشد على ايد المحافظ الشيخ اسعد العيداني على ما قدمه للبصره، وان شاء الله بعد اكثر واكثر نطلب منه. نشكر الشيخ اسعد العيداني، ونتمنى يكون بكل محافظة اسعد العيداني ان شاء الله. شكرا. حياك الله.